السكوليوز هي واحد العوجاج ديال العمود الفقري اللي كيفقد فيه العمود الفقري الاستقامه ديالو. المرضى ديالنا تنعطيهم يجيو كل شهرين باش نراقبوا الكورسي، واذا كان فيه شي تعديلات خصنا نديروها. البنات معاها في المدرسه تيقولوا لها بغينا نلبسوا حتى حنا هذا الكورسي باش نقادوا ظهرنا. السكوليوز كتاثر على التوازن ديال العمود الفقري، وكذلك كتاثر على التنفس. العمود الفقري الحمد لله تقاد، تزاد شي الحمد لله 6 سنتيمتر. من بعد ما كنا تشوفنا المره اللي فاتت كنا قررنا العمليه. عرفتي شنو هما المبادئ ديال العمليه؟ العمليه غادي نظرا للحاله ديال التقوس ديال الظهر ديالك غادي نقوموا بواحد المرحله الاولى هي ديال الجباد، باش غادي نسرحوا داك العوجاج. وهاد المرحله كترتكز على واحد الجباد بواحد الاله كنركبوها في الراس. هضرت لك عليها هذيك المره؟ لا. كنركب واحد الآلة هنا وكنجبدوا العمود الفقري تدريجيا. كنبقاو نزيدوا واحد الثقالات نهار على نهار باش العمود الفقري كيتسرح بشويه بشويه، لان ما يمكنش نسرحوه في مره واحده. الا درنا هذه العمليه بحال هكا غادي نخلقوا شي شلل. داكشي علاش كناخذوا الاحتياطات اللازمه باش كنديروا هاد الجباد بشويه بشويه، وكنسرحوا العمود الفقري مده ديال واحد 15 20 يوم. وملي كنتمر هذه الفتره هذه كنربحوا ما بين 40 حتى 50% ديال التقوس كيتقاد. ديك النسبه اللي كتبقى هي اللي كنقادوها خلال العمليه. اذا غادي تكون غادي تنعسي في الكلينيك واحد المده ديال 20 يوم حتى شهر، غادي نجبدوه في الاول، ومن بعد غنديروا العمليه، واسبوع من بعد العمليه تمشي بحالك للدار. من بعد كاينه واحد الفتره ديال النقاهه، يعني خصك ترتاحي شويه في الدار شي 15 ولا 20 يوم، ومن بعد تمشي للمدرسه. عادي. هاد الطبايع الكحل هما اللي فيهم ديال الماء اللي في وسط النخاع الشوكي، هذا هو اللي كان عندها من قبل. دابا هادو بداو كيتفشوا، ما بقاش عامر بحال هكا. داكشي باش الجهاز العصبي ولا كيخدم بصفه طبيعيه. والان خصنا نتكلفوا بالعمود الفقري. الوغ نعيمه كنت شفتها في 2016 لان كانت لاحظت واحد العوجاج، كان عندك بان العوجاج ديال الظهر وكان بدا كيتكاثر بواحد السرعه فائقه. لما درنا الفحوصات اتضح على ان هذا العوجاج هذا ناتج على اختلال في الجهاز العصبي. هو عباره على واحد الشكوات ديال الماء كيتكونوا داخل النخاع الشوكي، وكيخلقوا واحد ارتباك في ديك الحراره ديال الجهاز العصبي، وكينتج عليها عدد ديال المخلفات من ضمنها العوجاج ديال العمود الفقري. فلما لاحظنا هذا المشكل رشدتها لواحد الجراح ديال الجهاز العصبي اللي اقترح عليها واحد العمليه، وجرات هذه العمليه هذه في 2017. وملي دارت العمليه عطات نتيجه مرضيه، بحيث ديك الدوران ديال السائل الجهاز العصبي ولا في حاله طبيعيه، ونتج عليه واحد الاستقرار في التقوس ديال العمود الفقري. انما هو لما تشخص العوجاج ديال العمود الفقري كانت وصل لواحد النسبه متقدمه. لذلك حاليا ربحنا المرحله الاولى هو ديال السبب ديال هذا العوجاج. دابا غادي نحاولوا نربحوا المرحله الثانيه وهي تقويم ديال العمود الفقري. لذلك كنقترح عليها باش نقوموا بواحد المرحله الاولى هي ديال الجباد. كنديروا واحد الجهاز على الجمجمه، وكنديروا واحد الثقالات كتمشي تدريجيا حتى ل 16 17 كيلو ديال الجباد. وملي كنخلقوا التوازن الكافي كنربحوا تقريبا واحد النسبه ديال 40 50% ديال العوجاج. وفي هذه الحاله في هذه المرحله هذه عاد كنقوموا بالجراحه
النهائيه هي الجراحه التقويميه. كنديروا واحد القضبان وواحد الفيسات في العمود الفقري باش كنقادوا السنسول وكنحميوه بالنسبه للمستقبل، ما عمره ما يعاود يرجع له العوجاج. متفقين؟ هذا هو الهدف من هذا البرنامج كله، انما هو كيتخص شويه ديال الشجاعه، لان مرحله صعيبه شي شويه. حنا غادي ناخذوا جميع الاحتياطات اللازمه باش تمر الامور في احسن الظروف، ولكن خصك تساعدنا شويه بالصبر والانضباط. السكوليوز هي واحد العوجاج ديال العمود الفقري اللي كيفقد فيه العمود الفقري الاستقامه ديالو، وكيخلق واحد الميول اما اليمين او اليسار، وهذا الميول كيخلق واحد التقوس اللي كنسميوه السكوليوز. السكوليوز فيها انواع كثيره من الناحيه ديال التقوسات. كاين التقوس اللي كيكون فيه واحد، كاين اللي تقوس ديال جوج، كاين اللي فيه 3 ديال التقوسات، وكل تقوس ينتج عليه مخلفات خاصه. هذا العوجاج ديال العمود الفقري كيخلق واحد العوجاج ديال الضلوع، هادو كيخرجوا وهادو كيدخلوا، وكيخلق كذلك واحد بحال النوع ديال الكسر ديال هاد البلاصه اللي فوق الحوض، هذه كتدخل من هنا. وقفي عاود ارجع للور شويه هنايا، فوالا شتي هذه داخله وهذه خارجه، والحوض كيميل وكيخلق مع المده واحد تفاوت في الطول ديال الرجلين، كيولي رجل طول من الرجل. طلع هنايا، طلعي النفس، فوالا ضيق التنفس. ملي كتنفس يلا واحد شويه ديال الريح اللي كيدخل للجهاز التنفسي، خوي النفس مزيان، عاود طلعي النفس. والو هاد البلاصه هادي ما كتتحركش لانها عاصيه قاصحه بزاف نظرا للعوجاج اللي حصل في هاد الضلوع هادو. العمود الفقري في الحاله الطبيعيه كيكون عنده استقامه، مثلا تابع هذا الخط هذا بدون اي انحناء لا اليمين ولا اليسار. ملي كتكون السكوليوز كيحصل هذا التقوس اما الجهه ديال اليمين او الجهه ديال اليسار. هنا كنلاحظوا على ان كاين جوج ديال التقويسات، وحده الفوق على اليمين وحده لتحت على اليسار. هذا التقوس هذا كيخلق واحد الميل ديال الفقرات. باش نعبروا الحده ديال التقوس كناخذوا الفقره الاكثر عوجاج بالنسبه للافق. نديروا زيد تحنا شويه وكيتبان لك هنا الفرق ما بين هذه وهذه. هنايا تقريبا واحد 4 سنتيم ونص ديال الديكالاج اللي كاين بين الضلوع. الوزن ديالها حتى هو ناقص بزاف نظرا للتعطل ديال النمو، وهذا حاصل نتيجه للقصور في الجهاز التنفسي. لما الانسان ما كيكونش كيتنفس بصفه طبيعيه، جميع الاجهزه ما كتخدمش في الظروف الطبيعيه، وبالتالي حتى النمو كيكون بطيء وكيخلق واحد التعطل في الوزن وفي القامه. هذا التقوس هذا كيمكن يوصل لواحد النسبه خطيره، ولكن اذا تعرفنا عليه في المرحله المبكره كيمكن نحدوا من التفاقم ديالو، وفي نهايه النمو كنحبسوه في واحد النسبه اللي ما كتكتشفش شي خطوره كبيره. هذا الصنف الاول ديال العوجاجات. التقوس السكوليوز من الصنف الثاني، وهي اللي كنسميوها سكوليوز كونجينيتال يعني خلقيه. وهذا لي سكوليوز هما عباره على اختلال في التكوين ديال الفقرات. بصفه عامه كيمكن تكون فقره ناقصه او نصف فقره كامله من واحد الجهه وما كاملاش من الجهه الاخرى. كيمكن يكونوا فقرات ملتصقين في الجهه اليمنى محلولين من الجهه اليسرى. قررنا العمليه باش نعسي ان شاء الله نهار 3، غادي يكون 23 في الشهر. هذه هي الورقه ديال النعاس، انه التاريخ 23 في شهر 10 مع 8 الصباح. تكوني بلا فطور، تجي بلا فطور، تعوم مزيان نهار 2 في الليل، وجيب حويجاتك باش غادي تبقاي جالسه في الكلينيك. لما كنقوموا بالعمليه الجراحيه او بعمليه تقويميه كيتخص بالضروره نقادوا جميع التقوسات، لا الرئيسي ولا الثانوي. لذلك بعض الحالات كتكون العمليه على العمود الفقري كله من الفوق حتى لتحت. المهم وهو خلق التوازن ديال العمود الفقري. كنجعلوا الكتاف افقيا
والحوض خصو يكون حتى هو افقي، وهادو يعني ضروره ملحه اثناء اي عمليه ديال الجهاز الحركي، وبالاخص بالنسبه للعمود الفقري. كون خير ان شاء الله. خصك دير شي تصويره يصورك شي واحد على الظهر ديالك باش من بعد العمليه ان شاء الله تعاود دير التصويره وغتشوف الفرق بيناتهم. عندك؟ يلا تشجعني مزيان. يلا خير. اللي خصنا نعرفوا على هذه العويجات الخلقيه، وهي كتنتج على واحد انعدام توازن في النمو العمود الفقري، بحيث جهه كتكبر اكثر من جهه، وبالتالي كتخلق واحد التقوس اللي كيمكن يوصل لواحد النسبه خطيره. الان كنقوموا بعمليه ديال التقويم ديال الجهاز ديال العمود الفقري، لان كما سبق لنا ذكرنا العويجاج كبير بزاف وحصل واحد التاثير على التوازن ديال العمود الفقري، وكذلك التاثير على الجهاز التنفسي. فهاد العمليه اللي كنقوموا بها ديال الجباد كتسمح لنا اولا باش نقصوا من الحده ديال التقوس ديال العمود الفقري، ثانيا كنغتنموا الفرصه في هذه الفتره هذه باش نقوموا بتقويم ديال الصدر كذلك، وكنحسنوا المردوديه ديال الجهاز التنفسي اللي هو هدف من الاهداف ديال العلاج ديال السكوليوز. كما سبقنا ذكرنا السكوليوز كتاثر على التوازن ديال العمود الفقري، وكذلك كتاثر على التنفس، وهذا هو الجانب الخطير ديال هذا المرض هذا. بعد ما درت هاد الهار وليت كنحس براسي مزيان وكنقدر نتحرك كما بغيت. كيظهر من بعد هذا التقديم هذا على ان هذه العمليه هذه كتحتاج لواحد خبره وواحد تجربه كبيره، واللي حاليا كنقوموا به كأجهزة، وهي نفس الأجهزة اللي كتعمل في بلدان متقدمة. وهاد المسامير وهاد القضبان هادو كلهم مستوردين بطبيعة الحال، لأن ما عندناش واحد الإنتاج محلي، فلذلك كل المسامير والقضبان كتستورد، وكنقوموا بنفس الطريقة اللي كتدار في البلدان المتقدمة، بحيث النتائج ديالنا الحمد لله اللي لما كنعرضوها في مؤتمرات فكتكون متوازيه وتقريبا مماثله للنتائج اللي كيتوصلوا لها فرق طبيه اخرى. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. لاباس؟ صافا؟ نعسي مزيان؟ ما كاينش تحريق؟ لا تري بيان. كملنا العمليه ياك والظهر تقاد الحمد لله. دونك الحمد لله كلشي داز مزيان الحمد لله. العمليه دازت في احسن الظروف داكشي اللي كنا كنبرمجينو كله توصلنا له الحمد لله. هذوك الفقرات كلهم اللي كانوا عاوجين تقادوا، والعمود الفقري استرجع ديك الاستقامه ديالو دابا الحمد لله. الفضل كيعقب لك الاستاذ. مرحبا. كتحرك رجليك مزيان تري بيان. العمليه دازت كي قلت في احسن الظروف، حتى بالنسبه للنزيف ما كانش كثير بزاف الحمد لله. اذا غادي نستغناو على الدم، ما غاش نعطيوها نزيدوها الدم. اليوم غادي يمكن لها تبدا تاكل بشويه بشويه، نعطيوها شي حاجه خفيفه، وابتداء من غدا غادي نحيدوا لها هاد التيوات اللي عندها كلهم، وإلا كانت الامور كلها مزيانه ان شاء الله نهار اثنين غادي توقف وتبدا تمشى الحمد لله. والان كنظن المخاطر كلها تجاوزناها، ونتمناو ان المستقبل غادي يكون بالنسبه لها احسن، لا من الناحيه الجسمانيه ولا من الناحيه النفسانيه، لان كما يمكن كيعاودوا الاطفال كلهم بعد ما كتجرى لهم هذه العمليه هذه كيحسوا على ان النفسيه ديالهم كتغير، وكيصبحوا تقريبا كلهم كيقولوها
كتصبح عندهم حياه جديده. ونتمنى النعمه حتى هي تكون في هذه الظروف هذه. شكرا. يلا سلام. بقيتي ارتحيتي شويه؟ كان شي الم؟ ما كانش الم. داكوغ. تعافيتي شويه. ما كتاكليش مزيان. خصك تاكل مزيان. من ناحيه التنفس تحسنات؟ الحمد لله. ما جات هذا خنقه لا حتى شي حاجه؟ الحمد لله ما عمرها جات شي حريق ولا شي الام. الغسيل غسلات؟ مازال باقي ما غسلاتش؟ مازال. زولتي لها البونسمون؟ حيدت لها الباسمون. النهار اللي قلتي لي حيدها لها حيدتها لها. يلا نوضو نشوفوا الفتحه كيفاش دايره. فتحه مزيانه. شتيها؟ اجل لا تشوفي. هنايا شتي دابا هذه كاين باقا واحد شويه ديال الحموريه، من بعد غادي تصفى تولي بيضاء، ما تبقاش كتبان نهائيا. شتي الكتاب كيفاش تقادو هذا؟ بقات لها غير هذه البلاصه هذه اللي داخله واحد الشعله هذه مع التنفس هذه غادي تخرج وغادي تقاد لها الظهر 100%. الحمد لله. هنا نديرو جوج ديال التصاور وحده حدا وحده. هذه قبل من العمليه وهذه من بعد العمليه. بالجنب كذلك تقويصه هنايا كيفاش ولات كيفاش كانت. كتستخدم ملي كتمشي؟ نو لا كتمشي خرج ما كتبركش بزاف. شحال ما قدرتي مثلا واحد ساعه لا روب ساعه في النهار تخرج تمشى؟ كتمشى والبريك اللي ما كتبركش. البرك تبدا تبرك، ما كاين حتى مشكل. غير ملي تجلسي ما تقوسيش الظهر ديالك دائما بحال عندك الكورسي واقفه به بحال هكذا. ريتما تفوت هاد 3 شهور الاولى وكيحصل ديك الالتئام ديال الفقرات كيلتصقوا مع بعضهم مزيان، وديك الساعه كيولي ما عندنا حتى شي خطوره على المستقبل. شكرا. فوالا. شكرا. يلا الحمد لله على السلامه. الله يحفظك. شكرا. راكم بخير. يلا شكرا. سلامه. تهلاي في راسك وان شاء الله من هنايا واحد 3 شهور نعاودو نمشيو. يلا سلامه. كاين الفرق في بنتي دابا ولات عاديه بحال البنات، ووقفت نيشان التنفس عندها ولا مزيان. ما كتقادش تنفس مزيان. الا بدات تاكل كتسرح شويه. دابا الحمد لله ولات عادي بحال البنات. الحمد لله هادشي اللي كنت كنتمنى. اللهم لك الحمد. بعد لوبيراسيون الحمد لله وليت كنحس براسي مرتاحه. وليت كنقدر تحس ليا بزاف التنفس، ما كنتش كنقدر نتنفس. العمود الفقري الحمد لله تقاد، تزاد شي الحمد لله 6 سنتيمتر. شحال هادي ما كنتش كنقدر نعس على ظهري، ما كنتش كنقدر نبقى جالسه، ضروري خصني الناس. الحمد لله دابا وليت كنقدر ندير كلشي. ملي كيوصل لديك 25 او 30 درجه في هذه المرحله هذه العلاج التقويمي بالترويض ما كيبقاش كافي، وكنقوموا بصنع واحد الصدريات بحال هذا النوع هذا، وهما عباره على وسيله تقويميه بلاستيكيه وكيتصنع خصيصا لكل طفل، وفيها واحد الثقبات باش كيخلقوا ديك واحد التوسع ديال الصدر، وبلايص اللي كيضغطوا على الضلوع باش يدخلوهم بالاخص في البلايص اللي كيكون فيهم ديك الحدبه خارجه. هاد الصدريه عندها واحد السماطي اللي كتزير، كنزيروها تدريجيا، وهذا الضغط اللي كنخلقوا على بعض المراكز في الضلوع وهاد التقابي اللي كيسمحوا بانتفاخ ديال الصدر في بلايص اخرين كيخلق واحد التوازن ديال العمود الفقري. وفي المرحله الاولى كنحدوا من الاعوجاج باش ما يبقاش كيتكاثر، والمرحله الثانيه كنحاولوا نخلقوا التوازن ونقادوا العمود الفقري. انما هو هاد الوسائل التقويميه بالكورسي عندها حدود. اولا ما عندهاش مفعول اذا كان الاعوجاج فايت 45 درجه. ثانيا اذا كان الدري او البنت كملوا النمو ديالهم الكورسي ما كيبقاش عنده مفعول. لذلك الطبيب المعالج هو اللي يحدد شنو هو الوقت المناسب للعلاج بهذا لي كورسي وشنو هو النوع من لي كورسي، لان حتى لي كورسي فيهم انواع كثيره. السلام عليكم. Ça va? Vous allez bien? Tout se passe bien?
tout se passe bien. Comment va Kenza? Kenza, ça va avec sa scoliose, ça se passe très très bien. Eh ben, alhamdulillah, on fait le petit contrôle d'Anna. Bien sûr. Donc, si j'ai bien compris, donc Kenza, elle vient de mettre son corset il n'y a pas longtemps. Bon, environ 3 mois là. Ah, 3 mois. 3 mois. Elle avait une scoliose de 35 degrés. Très bien, ok. Voilà, vous avez la radio. تتزير مزيان؟ Si vous voulez, Kenza, elle est très régulière au niveau corset. Eh ben, c'est ça le secret. Kenza jette avec une prescription de corset من عند من طرف في الطبيب المختص. فكنزة عندها une scoliose dorsale haute. دونك هي في طور النمو كيف ما تشوفوا مازال في طور النمو. دونك خصنا ولا بد الكورسي يكون في اقرب وقت ممكن، وهذا الشيء تيمكننا انه نحبسوا لا سكوليوز. هو الهدف الاولي ديال الكورسي هو يحبس، وحنا دائما لي زاباريور وتالطبيب تنطمعوا دائما اننا نربحوا بعض الدرجات. دوك درنا لها لو كورسي ديالها هذه واحد الشهرين تقريبا. دوك تنشوفوا بان صافي دابا خصنا نبداو نديروا التعديلات ديالنا لانها بدات تتقبط البلاصه ديالها في الكورسي. دوك هذا هو علاش تيصلحوا لي كونترول دائما. الناس ديالنا المرضى ديالنا تنعطيهم يجوا كل شهرين باش نراقبوا الكورسي، واذا كان فيه شي تعديلات خصنا نديروها لهم. دوك هنا من عند كنزة غادي خصنا مازال نحلوا في هذا الكورسي، حيت كل ما كان الزيار كل ما كان الضغط على داك على العمود الفقري وعلى الجهه اللي هي فيها العويجاج. انا اكتشفت لا سكوليوز ديال بنتي وانا جالسه دو بروفيل اللي خص لي مامون ديما ينتبهوا لوليداتهم كيفاش جالسين، كيفاش تياكلوا، كيفاش تيديروا لي دوفوار ديما. ولكن انا جالسه هكا من الجنب وانا بانت لي الظهر ديال بنتي شويه هذا، قلت اوتوماتيكمون خصني نشوف البيدياتر ديالها. البيدياتر ديالها هو اللي نعت ليا الطبيب المختص ديال هاد لا مالادي. ومن ديك الساعه بدينا لي زيتاب ديال ها لا راديو ها سميتو حتى اكتشف بان عندها اون سكوليوز، وصيفطونا لهاد المحل هذا باش داروا لها لو كورسي ديالها. ودابا الحمد لله صافي هذه 3 شهور وهي لابسه الحمد لله. تتمشي عند تدير الترويض الطبي وكاين تحسن مزيان مزيان مزيان. غادي داكشي مزيان والحمد لله. حتى هي متقبله الوضعيه، ما كاين حتى شي مشكل لا في المدرسه لا في لا مع البنات ولا حتى شي حاجه. وكونترير البنات معاها في المدرسه تيقولوا لها بغينا نلبسوا حتى حنا هذا الكورسي باش نقادوا ظهرنا. ايوا بون كوراج اي ا تري بيانتو ان شاء الله. ان شاء الله تري بيانتو ان شاء الله. مع السلامه. مع السلامه. مع السلامه. باي باي. صافا لاباس؟ شحال دابا على العمليه؟ شهر 5 يعني 5 شهور دابا. كلشي داز مزيان؟ مزيان الدخول المدرسي كي كان؟ مزيان. شحال ديما جبتي في المدرسه؟ ما تعطلتيش؟ دخلتي في الدخول المدرسي مع كلشي؟ داكوغ. كتنعسي مزيان؟ كتحسي بالاستقامه ديال السنسول؟ داكوغ. التنفس تحسن؟ ما كتجيك لا ضيقه لا والو؟ تري بيان. وانت كيفاش كتبان لك بصفه عامه وكاين تحسن كبير؟ لا مزيان الحمد لله. الله يجازيك احسن من قبل؟ الله يجازيك بخير. غادي ندوزو لهاد الجي باش نحاول نقلب لك الظهر شي شويه. يلا اجي. دونك هنايا من ناحيه الفحص السريري كيبان الظهر مقاد، ولكن ضروري خصنا نديرو واحد الاشعه باش كتبين لنا على ان العمود الفقري حتى هو وقع فيه واحد الاستقامه. دابا غادي نشوفوا لا سيكاتريس هنايا. هي ديال العمليه الفتحه هنايا هكا ما بقاش كتبان تقريبا ولات مزيانه. من هنا قبل كان هذه خارجه دخلات، ها هو خلق واحد التوازن ديال الظهر. هنايا حتى هو خلق التوازن ان كيكون واحد تقريبا مهرسه هذه البلاصه هذه وحده داخله وحده خارجه. هنا خلقنا التوازن من بعد العمليه. وقفين لا هنايا. كذلك الكتاف حتى هما تقادوا. هنايا كان واحد طالع على الاخر، واحد هنا وواحد هنا، دابا هما تقادوا. وهذا هما الاهداف ديال العمليه الحمد لله توصلنا لهم. اجل لا النورة كان عندها اعوجاج ديال العمود الفقري وخلق لها واحد اعوجاج ديال الصدر كله.
بحيث كاين واحد التقوس ديال الظهر من اللور والانضغاط ديال الضلوع من القدام. وهذا التقوس هذا كاين التقوس الرئيسي هو هذا ديال الظهر، وكيخلق واحد التقوس ثانوي كيف في البلاصه التحتانيه ديال العمود الفقري. وهذا هو الهدف ديال العمليه، بحيث هذا ملي كنخلقوا هذا التوازن هذا كيخلق واحد نظره جديده بالنسبه للذات وبالنسبه للحاله النفسيه ديال الشخص. هاد الدريه ولدي كانت عاديه، كانت زادت بخير عاديه، شويه ملي كبرات ولات عندها ديك 13 عام بانت لي كتجر بحال الا كتجر رجليها، بحال هي كتجر رجليها بحال الا كتحرج بها. شويه بدات كتخرج ليها هاد الكتف كتميل بحال هكا. صافي ديتها لواحد الطبيبه عند هذه ديال الحلاقه. ملي شافتها قالت لي لا عندها مشكل في ظهرها. صيفطتني عند واحد الدكتور اخر شافها قال لي راه عندها المشكل عندها العمليه. صافي خليت هذاك الطبيب وجيت عند الدكتور. ملي شافها قال لي انا ما نقول لك لا العمليه لا والو، تندير لها راديو. ملي دار لها راديو شافوا قال لي دير العمليه. صافي هي هذيك شتا دارت العمليه عنده. ودابا بعد العمليه كي لقيتيها؟ لا الحمد لله. كتحسي براسك عاديه؟ تخي بيان، هذا هو اللي مهم. خصك تتبعي الدراسه ديالك مزيان، نقوموا بالمراقبه المستمره على كل 3 شهور، ودير الرياضه ديالك وتعيشي حياتك عاديه. سلامه، قراي مزيان، يلا سلامه لله، ساعه سعيده، الله يهنيكم. يلا.